السلام عليكم. معكم محمد محسن وده برنامج الايلتس اسهل مع محسن. حلقة النهاردة ان شاء الله هتكون تطبيق عملي على سؤال pick from a list من قسم الاستماع في اختبار الايلتس. هنحل فيه 3 امثلة على سؤال pick from a list، حل وتحليل كامل لكل سؤال فيهم. هات ورقة وقلم عشان تحل بايدك، وتعالوا بينا نبدأ حلقتنا النهاردة من الايلتس اسهل مع محسن. اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن الاكشن بلان، وقلنا ان دي مجموعة الخطوات اللي حطها كامبريدج عشان يتبعها الكانديديتس وهم بيحلوا كل سؤال، واللي بناء عليها بيتم وضع اسئلة الاختبار نفسه. يعني الاكشن بلان دي هي المعايير اللي كامبريدج بتستخدمها وهي بتحط السؤال عشان الكانديديت يستخدموها وهم بيجاوبوا على السؤال ده. والاكشن بلان الخاص بسؤال pick from a list بيقول أول حاجة read the question carefully and note how many options you must pick. يعني اقرأ السؤال بعناية واعرف عدد الاختيارات اللي المفروض تختارها. النقطة الثانية underline or circle keywords in the main question. حط خط أو اعمل دايرة حوالين الكيوردز الخاصة بالسؤال. النقطة الثالثة read the list of options and underline or circle keywords. يعني اقرأ لستة الاختيارات واعمل underline أو circle للاختيارات نفسها. النقطة الرابعة معايا rephrase these options in your own words if possible. لو عندك وقت عيد صياغة الكلام اللي مكتوب في لستة الاختيارات بطريقتك انت. واخر نقطة معانا في الاكشن بلان as you listen choose the correct answer. بمجرد سماعك للإجابة جاوب على السؤال في ورقة الإجابة مباشرة. وتعالوا بقى نطبق اكشن بلان على السؤال اللي معانا. واول نقطه معانا في الاكشن بلان اللي هي read the question carefully and note how many options you must pick. تعالوا نقرا السؤال ونعرف عدد الاختيارات اللي لازم نختارها. وراس السؤال عندي بتقول which of two facilities are not in the house. ايه من الخدمات دي مش موجوده عندنا في المنزل. تاني نقطة معانا في الأكشن بلان underline or circle keywords in the main question. هنعمل underline أو circling للكيوردز للكلمات اللي موجودة في الكويستشن. أنا عندي الكلمات الدالة معايا في السؤال هي facilities are not in the house، اللي هي الخدمات اللي مش موجودة في الهاوس، عشان كده عملنا حواليها دايرة. تالت نقطة معانا في الأكشن بلان read the list of options and underline circle keywords. تعالوا بقى نقرا الأوبشنز اللي عندي واللي هي bathroom، balcony، computer room، garden، garage. النقطة الجاية معايا في الأكشن بلان rephrase these options in your own words if possible. لو في إمكانية نعمل rephrase أو إعادة صياغة للكلمات الموجودة في الاختيارات. وآخر نقطة معايا في الأكشن بلان as you listen choose the correct answer. وقبل ما نحل هفكرك ان احنا في الحلقه اللي فاتت اتكلمنا عن السلكتيف listening، وهو تركيزنا في المعلومات اللي احنا بندور عليها. والمعلومه اللي معانا في السؤال ده هي التو فاسيلتيز اللي مش موجودين في الهاوس. وانت بتسمع المقطع الصوتي دلوقتي هتركز بس في التو فاسيلتيز اللي مش موجودين في الهاوس. يلا بينا بورقه وقلم ونحل مع بعض. Good morning everyone. I'm your accommodation advisor. Well, firstly, welcome to Thomas House, which is one of the most popular accommodations in our university. I will give you an introduction about the house and answer your questions. As you know, the building was constructed in the middle of the 18th century and was used by the family of Thomas. That's of course how the house and university got its name. We repaired it and added some new and modern facilities last year. Excuse me, advisor? Yes? What kind of facilities are there in Thomas House? There are 3 floors. A front hall and a dining room are on the ground floor. Does the house have a garden? Of course. And a garage? No, we don't provide parking lot to students. Okay. A small gym with some new equipment is on the 2nd floor. Does it have a computer room? No, I mean a leisure room on the 2nd floor, and you can find a comfortable lounge with a big balcony on the same floor. زي ما سمعنا مع بعض كده، دي كانت جولة تعريفية بتعرف فيها الادفايزر الطلبة الجداد في الجامعة على سكنهم الجديد وعلى المبنى اللي هيسكنوا فيه. وبعد كده ابتدت تستقبل الادفايزر الأسئلة اللي جاية من الستودنتس المتعلقة بالسكن. وأول سؤال جالها من الطالب وقال لها What kind of facilities are there in Thomas House؟ إيه هي أنواع الخدمات الموجودة في توماس هاوس؟ بعد كده سألها وقال لها Does the house have a garden؟ هل الهاوس ده فيه جاردن؟ ردت عليه وقالت له Of course. معنى كده
ان في جنينه موجوده في الهاوس. ولحد كده ما كانش جالنا اجابه على السؤال الاساسي بتاعنا واللي كان بيتساءل فيه عن ايه هم التو فاسيلتيز اللي مش موجودين في الهاوس. بعد كده سال الطالب الادفايزر وقال لها and a garage، يعني هل في جراج؟ ردت الادفايزر وقالت له no we do not provide parking lot for students، يعني احنا ما بنوفرش ركنه للطلبه. وده هيجاوب لنا على اول نقطه معانا في السؤال، يعني اول فاسيلتي مش موجوده في الهاوس هي الجراج او الباركينج للطلبه. we do not provide parking هي السينونيم بتاعه كلمه garage. بعد كده سألها الطالب وقال لها does it have a computer room، يعني هل موجود في الهاوس computer room؟ ردت الادفايزر وقالت له no، يعني مفيش كمبيوتر روم. وده بيجاوب لنا على النقطة التانية معانا في السؤال الأول اللي هي الفاسيلتي التانية اللي مش موجودة في البيت، اللي هي ما فيهاش كمبيوتر، البيت ما فيهوش كمبيوتر. وجابت السؤال ده زي ما احنا شايفين سهلة ومباشرة لأن السؤال ده جاي في سيكشن 1. يا ترى بقى السؤال بتاع pick from a list لو جالنا في سيكشن 2 أو في أي سيكشن تاني إجاباته هتكون بنفس السهولة وهنتبع معاه نفس الأكشن بلان؟ ده اللي هنعرفه مع بعض إن شاء الله من إجابتنا للسؤال اللي جاي. بس قبل ما نبدأ إجابة السؤال اللي جاي في نقطة مهمة جدا محتاجك تركز معايا فيها لأنها متعلقة بكل أسئلة الريسبتيف اللي بتيجي بشكل multiple choice، سواء كانت الأسئلة دي جاية في الريدنج أو جاية في الليسننج. أسئلة الريسبتيف اللي بتيجي بشكل multiple choice بيتكرر في معظمها في المقطع الصوتي أو في قطعة الريدنج اللي أنت بتقراها الاختيارات بالكامل. القصد من كده ان هو يلخبطك بين الاختيارات، بس لو انت محدد الكي ووردز بتاعتك وعارف نوع المعلومه اللي بتدور عليها الموضوع هيكون سهل جدا بالنسبه لك ومش هتتلخبط نهائي. وعشان نفهم النقطه دي بشكل مبسط او بشكل افضل تعالوا نطبق الاكشن بلان بتاعنا على السؤال التاني ونشوف. زي ما احنا بقينا عارفين ان اول نقطه معانا في الاكشن بلان بتقول read the question carefully and note how many options you must pick، يعني اقرا السؤال بعناية واعرف عدد الاختيارات اللي احنا المفروض نختارها. وراس السؤال عندي بتقول choose two letters A to E، يعني اختيار اختيارين اتنين بس من A to E، كده يبقى احنا عرفنا عدد الاختيارات اللي المفروض نختارها. والسؤال نفسه بيقول which two age groups are taking increasing number of holidays with BC travel، يعني ايه هي الفئتين العمريتين اللي بيزداد عددهم مع شركة BC travel للسياحة او بتزداد زياراتهم مع شركة BC travel. هنا انا عرفت عدد الاختيارات المطلوب مني اختيارها وهم اختيارين وعرفت راس السؤال. النقطة التانية معايا في الاكشن بلان underline or circle keywords in the main option، يعني احنا دلوقتي هنعمل underline او circle للكي ووردز الموجودة في السؤال. والكي ووردز اللي عندي اللي موجودة في السؤال اول حاجة انا بدور على age group، يعني انا بدور على فئات عمريه. فئات عمريه بيحصل لها increasing او بيحصل لها زياده مع مين؟ مع شركه بي سي ترافل. يعني انا كده عندي الثلاث كلمات الداله في السؤال هي كلمه age group اللي هي الفئات العمريه اللي بيحصل لها increasing اللي بيحصل لها زياده مع شركه بي سي ترافل. كده عرفت ال 3 keywords اللي موجودين عندي. النقطة جاية معانا في الأكشن بلان واللي هي read the list of options and underline or circle keywords. تعالوا نقرا مع بعض الأوبشنز اللي عندي أو الاختيارات اللي عندي ونشوف إيه هم. أول حاجة 16 to 30 years old، 31 to 42 years old، 43 to 54 years old، 55 to 64 years old، وآخر حاجة over 65 years old. آخر نقطة عندي في الأكشن بلان اللي هي as you listen choose the correct answer، اللي هي بمجرد ما بنسمع بنختار الإجابة الصحيحة مباشرة. ما تنساش هنا ان هيتم ذكر كل الاختيارات المتاحة وعليك انت اختيار الاختيار الصح فقط بناء على الاختيارات اللي انت عارف انك بتدور عليها عشان انت عامل لها underline و circling محدد نوع المعلومة اللي انت بتدور عليها واللي هي age group increasing PC travel. ويلا بينا نبدأ. In this session in your training day, we're going to look at some of the more specialized holidays we offer at BC Travel. Now, the travel business is very competitive, and it's important to be aware of how the market's changing and developing. In terms of age groups, the over 65s are an important market, and one that's increasing steadily year on year. The fewest holidays are taken by the 31 to 42-year-olds, and that figure shows no sign of rising. The biggest market at present is still the youngest group, the 16 to 30s,
but this group's also seen the biggest drop over the last few years, whereas there's a noticeable growth in the number of holidays taken by the 55 to 64-year-olds. As far as the 43 to 54-year-olds are concerned, bookings there are steady, but I have to say we haven't seen the increase we expected. أول فئة عمرية اتكلم عنها معانا هي فئة الأكبر من 65 سنة لما قال The over 65 are an important market and one that's increasing steadily year on year. يعني أعلى من 65 سنة ده سوق مهم جدا بالنسبة لشركة BC Travel and that's one increasing steadily year on year. وده معناه ان ده جزء من السوق بيحصل له increasing او بتحصل له زيادة بشكل ثابت كل سنة. معنى كده ان دي ممكن تكون اجابة السؤال الاول معانا، لان كلمة steadily ومعناها بثبات بتعرفني ان مش بس حصل increasing مرة واحدة، لا ده حصل increasing لاكتر من سنة وبشكل ثابت، وبالتالي انا عندي كلمة increasing steadily بتساوي كلمة increasing. كده يبقى انا اخترت اجابة السؤال الاول. بعد كده كمل كلامه ودخل على الفئة العمرية اللي بعد كده وقال the fewest holiday are taken by the 31 to 42 years old and that figures show no sign of raising. يعني تاني فئة عمرية معانا اللي هي الفئة الاقل، فئة 31 ل 42 سنة. يعني ذكر الفئة التانية زي ما قلنا يذكر كل الاختيارات، وقال in that's fewest يعني ده أقل fewest holiday are taken by 31 to 42 years old. يعني الفئة الأقل عندي اللي بيحصل لها زيارات مع شركة بي سي هي الفئة العمرية من سن 31 لسن 42 years old. واضح من الكلام ده ان هو يقصد ان مفيش زيادة بتحصل في الفئة العمرية دي، وده معناه ان ده مش هيكون اختيار معانا. بعد كده كمل كلامه وقال The biggest market at present is still the youngest group, the 16th to 30s, but this group also seen the biggest drop over the last few years. زي ما قلت لك هيتم ذكر كل الاختيارات، فدلوقتي ابتدى يذكر الفئة اللي بعد كده وهي فئة من سن 16 لفئة 30 سنة. That's the biggest market at present اللي هو أكبر سوق بالنسبة له في الوقت الحالي، رغم ان هو اكبر سوق في الوقت الحالي ان هي the biggest market. وقال لك كلمة the biggest market عشان يخدعك او يحسسك ان دي واحدة من الاختيارات الصح، لان الطبيعي ان هو لازم يلخبطك زي ما اتفقنا. ولكن بعد كده قال لك but this group is also seen the biggest drop over. ولكن الجروب ده بيظهر لنا ان هو اكبر جروب بيحصل له drop over او بيحصل له نقصان في العدد في السنين اللي فاتت. يعني دي مش هيكون واحدة من الاختيارات اللي معانا. وبعد كده كمل كلامه وقال whereas there is a noticeable growth in the number of holidays taken by the 55 to 64 years old. يعني في الوقت نفسه بيحصل زيادة ملحوظة في الأعداد للفئة العمرية من سن 55 ل 64 سنة، وقفل الجملة على كده وما قالكش أي حاجة تانية. وده معناه إن في increasing بيحصل أو في زيادة بتحصل للفئة العمرية من سن 55 ل 64 سنة، فبالتالي ده هيكون الاختيار التاني معايا. يعني تاني اختيار أو تاني إجابة صحيحة معايا هي الفئة العمرية ما بين سن 55 لسن 64 سنة. بعد كده كمل جملته وقال as far as the 43 to 54 years old are considered bookings they are steady, but I have to say we haven't seen the increasing we expecting. يعني الفئة العمرية من سن 43 ل 54 بيحصل لها زيادة، ولكن مش بنفس الزيادة اللي احنا متوقعينها، وبالتالي مش دي الزيادة اللي هم بيدوروا عليها، وبالتالي الإجابة دي برضو مش هتكون واحدة من الاختيارات اللي احنا هنختارها. يبقى كده الاختيارات الصح عندي بناء على الكي ووردز اللي احنا كنا مختارينها هي
54 to 64 و 50 و over 55 years old. اللي احنا عملناه دلوقتي يا شباب هو التحليل اللي كامبريدج طالبه مننا ان احنا نعمله. كل امتحانات كامبريدج من اول كامبريدج 1 لحد كامبريدج 15 اللي هو اخر اصدار بيجي لنا في كل امتحان الاجابه بتاعه الاسئله، مش بس الاجابه، كمان بيكون عندنا الاوديو سكريبت زي اللي احنا شايفينه على الشاشه، اللي هو الكلام اللي بيتقال في المقطع الصوتي بشكل مكتوب، وبيبين لك كل اجابه فيه كانت ايه وبيعلم لك عليها زي ما احنا شايفين مع بعض على الشاشه دلوقتي. ليه؟ لانه بيكون عايزك تعرف الاختيار الصح تم اختياره بناء على ايه. وزي ما كامبريدج حطت الاكشن بلان وحطت لنا الطريقه الصح اللي نجاوب بيها وحطت لنا الجواب الصح والسكريبت، طالبه مننا طالبه كامبريدج من الكانديديتس ان هم يطبقوا الاكشن بلان دي على اسئله الامتحانات، لان اسئله الامتحانات نفسها بيتم وضع الاسئله بناء على المعايير اللي موجوده في الاكشن بلان. فبالتالي حضرتك لما تتمرن على الاجابات بنفس الطريقه اللي موجوده في الاكشن بلان درجتك هتزيد ان شاء الله. ودلوقتي هننتقل لاخر سؤال معانا في حلقه النهارده، والسؤال الثالث معانا بحسب اتفاقنا من الحلقه اللي فاتت ان انت هتحله لوحدك. عايزك تطبق فيه الاكشن بلان وتحله مع نفسك وبعدين تكتب لي الاجابات بتاعته في الكومنتس. هسيب لك دلوقتي المقطع الصوتي الخاص بالسؤال الثالث وهسيبك انت تحله مع نفسك، وهحط لك الاجابات بتاعته بالسكريبت بتاعه وانت تقارن اجاباتك اللي انت جاوبتها مع الاجابات اللي موجوده في السكريبت. One trend we're noticing with nearly all age groups is the growing popularity of holidays in which clients do some kind of specialized activity. I'm not talking here about adventure holidays where clients take part in high-risk activities like white water rafting just for the thrill of it. Activity holidays usually involve rather less high-risk sports or things like art and music. They're not necessarily cheaper than ordinary holidays, often the opposite in fact, but they do often take place outside the main tourist centers, which gives an opportunity for clients to find out more about the local people and customs. And many say this is one of the most positive features of these holidays. Of course, they offer the chance to develop a new skill or talent, but clients often say that more than this, it's the chance to create lasting relationships with other like-minded people. That's the main draw. ما تنساش بقى تعمل لايك للحلقة، اعمل شير على كل الجروبات الخاصة للايلتس عشان المعلومة توصل لكل الناس اللي محتاجين ليها. ولو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك فورا عشان يوصلك اشعارات بحلقاتنا اول ما تنزل ان شاء الله. ولو عندك اي سؤال عن الايلتس اكتبه تحت في الكومنتس وان شاء الله هنجاوب عليه في حلقاتنا الجاية. ولو في اي معلومه سمعتها على اليوتيوب عن الايلتس وعايز تعرف المعلومه دي ايلتس بجد ولا هبد، سيب لنا لينك الفيديو تحت في الكومنتس وان شاء الله هنجاوب عليه في حلقات الايلتس بجد ولا هبد. والناس اللي لسه ما عملتش لايك لصفحه الفيسبوك تعمل لها لايك. واشوفكم الحلقه الجايه على خير ان شاء الله. السلام عليكم.